السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زيرو، جيناكم في فيديو جديد. لذا لا تنسوا اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر اللايك والتعليق ونشر الفيديو ومتابعة الانستغرام ستجدونه اسفل في الوصف. خليكم مع الانترو. Hey, chill, I'm still going. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, catch her like Cardi, throw a party with your mommy, I can tell that she want me cause I'm so... قتل أكثر من 140 طفل، حكم عليه بالسجن ل 1853 سنة. من هو لويس جرافيتو؟ يوم 25 من يناير 1957 تأنق الشيطان قبل أن يسافر إلى كولومبيا. ينتظر ابنه الذي سيولد في جنوة الكولومبية، سيولد لويس جرافيتو. ربما لا يكون ابن الشيطان بالمعنى الواقعي، ولكن الشيطان بالتأكيد أقرب إليه من أبيه. كان الابن الأكبر من بين 7 أبناء. قال أنه ضحية أبيه ألفريد جرافيتو الذي كان والده يسيء معاملته في طفولته. تقريبا كل شيء يبدأ في حياة السفاحين منذ الطفولة، وفي الواقع طفولة لويس جرافيتو تعتبر أكبر دليل على ذلك. فمثلا أول شيء وجد لويس نفسه عليه أنه مطالب بالعمل لإطعام بقية أشقائه 7 لكونه الأكبر بينهم، مما يعني أنه لن يستطيع الحصول على حقه في التعليم، وهذه كانت أهم الصعاب التي لاقاها. أما بقية الصعاب فتبدأ من عند والده، ذلك الشخص الذي لا يتوقف عن ضرب أبنائه وكيد آلامهم له، فلا يترك الفقر بأن ينهش أجسادهم، بل يشرب أيضا الخمر في المقاهي ويقوم بالمراهنات، ثم يعود إلى بيت مخمورا ويطيح بالجميع. لم تتوقف معاناة الطفل لويس جرافيتو هنا، واستمرت حين حاول 2 من جيرانه التحرش به جنسيا، وباتوا يفعلون ذلك مرارا وتكرارا، ولكن مهلا لويس الصغير سيكبر قد ينتقم من الجميع. لويس الذي كان ضحية والده في الصغر سيكبر ويتحول إلى وحش. مات والد لويس جرافيتو وتحرر لويس من مسؤولية أخوته، ولكنه استمر بالعمل كعامل مستودع في النهار. أما الليل كان مخصصا لصرف ما جناه في النهار. لم يكن يفكر في الزواج أو بفتح مشروعه الخاص. كل ما كان يعنيه هو شرب الكحول تماما كما كان يفعل والده، وهذا طبعا أول الأشياء التي حصلتها بسبب طفولته. بسبب كثرة الشرب كان لويس يعاني من نوبات غضب شديدة، وبسبب تلك النوبات كان يقوم بضرب زملائه في العمل دون رحمة، لدرجة أنه بدأ بجلسات مع طبيب نفسي. يمكنك التوقع أن قصة لويس ستنتهي، ولكن مع أشخاص مثله التوقعات لا تفلح أبدا. قرر لويس جرافيتو بداية عمله الخاص الذي لا يجبره أن يستيقظ مبكرا ولا يحتك بزملائه. يمكن الشجار معهم وكي لا تعود له نوبات الغضب القديمة. والحل المثالي كان يكمن في العمل الحر بالنسبة له. وافتتح بالفعل عملا بسيطا جدا. بدأ يبيع الأغراض الصغيرة للمرة في الشوارع، وكان يركز على الأغراض الدينية، ولأن الناس يقدرون أي شيء له علاقة بالدين بغض النظر عن نسبة ديانتهم. بدأ عمله بالتحسن وبدأ باحتكاك أكثر بالناس. لطالما راوده شعور غريب، وهو يرى الأطفال يتراقصون ويلعبون في الشارع. لكن ما هو هذا الشعور؟ سيجيبك لويس على هذه الأسئلة بعد أشهر قليلة من مخالطة الأطفال ونجاح في مصادقتهم وكسب ودهم. كل ما سبق عن ضرب جرافيتو لأصدقائه وشرب الكحول كانت أشياء ربما عادية، لكن لويس كلما كان يرى الأطفال أثناء عمله كان يتذكر ما يحدث له قديما من تعذيب وسوء معاملة. تذكر المعاناة دائما. ينقم الفقير على الغني، وينقم الجاهل على المتعلم، والمريض على الصحيح. على من سينقم لويس؟ بالتأكيد سينقم على الأطفال. كان ذلك في عام 1992. أعداد ضحايا لويس لا يمكن إحصائهم بدقة، لكن دعونا نتناول أول ضحية رسمية له ونتعرف كيف قتلها وكيف أصبح متعودا على ذلك. كانت أولى جرائم لويس جرافيتو بعد أن فكر أنه لم يعد رؤية الأطفال من حوله، فقرر أن يضع حدا لتلك المعاناة من وجهة نظره.
فقام بإغراء طفل في عمر 7 بقطعة حلوى، وأخذ الطفل مكان النائي وقام بضربه بآلة حادة على رأسه حتى الموت. لم يكتفي الوحش بما حدث وعمل على تشويه جثة الطفل بكل ما يملك من طاقة، وبعد أن تعب من تشويه الجثة ببشاعة تركها ورحل ليكمل بيع الأغراض الدينية وكأن شيئا لم يكن. من غير المستغرب أن الشيطان كان يقف مندهشا من فعلة هذا الوحش الكولومبي. لويس جرافيتو كان يمتلك قدرة لا مثيل لها على نزع وجه ولبس آخر بسهولة. كان يفعل ذلك بصورة طبيعية، ولم يظهر جنونه ومرضه النفسي أبدا. كان يبيع الأغراض في الصباح ويكمل نهاره ينتقي الضحايا، وحتى يحل المساء يكون من اختاره تحول إلى جثث. طبعا لم يكن يفعل ذلك في مكان واحد، ولكنه كان يتنقل من بلد إلى آخر ومن مقاطعة إلى أخرى بقصد عدم إثارة الشكوك حوله. استمر الوحش طليقا واستمرت جرائمه. لم يكن أحد ليشك أن ذلك الشخص الذي يبيع الأغراض متجولا والطيب كما يبدو يحمل في براكينه سماح لا يرحم بلا ضمير. قتل أكثر من 140 طفلا في فترة قصيرة. ربما ذلك هو الذي دفعه لارتكاب حماقة جيدة ومجنونة بذهابه إلى الشرطة والاعتراف بجرائمه. لك أن تتخيل أن جرافيتو بعدما أن أسقط أكثر من 140 طفل لم يستطع أي أحد أن ينال منه أو يقبض عليه. كان طليقا بسبب نزاوته النفسية، حتى هو كان ينزعج من هذا الأمر. فمهما كان السفاح ومهما كانت درجة حرصه وخوفه من السقوط، لكنه في النهاية يتمنى تسليط الضوء على جرائمه وتخويف الناس منه. لويس لم يجد ذلك، ولكنه قرر أن يفعل ذلك بنفسه. نهاية عام 1999 ذهب لويس إلى قسم الشرطة، أبلغ عن شخص يقوم بقتل الأطفال. وعندما سأله المحقق عن هوية الشخص بدأ يصف نفسه، وغضب المحقق واعتقد بأن لويس يهزأ به. ولكن ما إن رفع يده وطلب من المحقق أن يقبض عليه، وقال أنا الفاعل، إلا وأصيب الجميع بالصدمة. استمرت الصدمة حتى أخذت لويس المحققين إلى الأماكن التي كان يقتلها الأطفال فيها ويخفي جثث، وبذلك يكون قد أطلق على نفسه رصاصة الرحمة. بالتأكيد ستقول في نفسك أن الحكم الوحيد الذي يستحقه لويس جرافيتو هو الإعدام، ولكن الغريب في الأمر أنه لم يلقى ذلك المصير، ولكنه حصل على أكبر عقوبة في كولومبيا، وهي السجن لمدة 22 سنة، علما أن مجموع أحكام جرائمه يساوي 1853 سنة و9 أيام. الكارثة أن هذه المدة قد خفضت وسيتم تخفيضها مرة ثانية، لذلك سيكون احتمال خروجه كبيرا جدا. الغريب بحق أن لويس قال في مقابلة تلفزيونية أنه يرغب بالخروج من السجن والبدء في أعمال لرعاية الأطفال الصغار. هل تصدق أنه سيفعل ذلك؟ وهل تصدق أن عائلة الأطفال الذين قتلهم سيتركونه وشأنه، علما أن وقت خروجه المحدد هو 2021؟ إخواني، لقد وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا الاشتراك والنشر والتعليق، وخلونا نوصل 100 مشترك.